بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم، أزول أزول فلاون خواتي خواتاتي في قناتكم حلويات اليانا، اليانا كاطو. اليوم خواتاتي هذاك العنوان اللي درتو ما كاش منها كامل، ما درت لا عيد حب لا والو. هذيك درته لكم باه نبيجيكم للجماعة اللي حبوا تقرعيج في هذو الصوالح، باش نقول لكم باللي الجماعة الساجيه راهي كملت وراهي دات شهادات، وانتوما قعدوا شادين ذاك ال portable وقعدوا تضيعوا وقتكم في فلانه شرات وفلانه دارت وفلانه راحت. بسم الله، شوفوا المتربصات الساجات تاعي. السلام عليكم البنات، اليوم رانا في اليوم الاخير، ختمنا مع فوج يوم الاثنين، اليوم الحفلة النهائية. البنات هاهم الشهادات، دروك نعطيهم لهم. نقول لكم البنات كنتم فوج رائع، ما عندي ما نقول عليكم، وسبحان الله كملتوا في عيد الحب، اعطيتوا لي اجمل حب. كنتم فوج رائع، فوج مليء بالسعادة، فوج مليء بالحب. كملت مانيش عارفه كيفاش كملت معكم، يعني هذا الفوج قلت لهم من الافواج اللي صراحة يخليك تحسي روحك à l'aise، يخليك تحسي روحك سبحان الله. كي جاو النهار الاول، كي شفت ابتسام، شفت نجوى، شفت يمينه، وحتى كانوا vraiment كانوا باغيات يبداو، كان عندهم صراحة أنا ما نكذبش عليكم، فوج أنتم فوج رائع، ما عندي ما نقول. مريم شا تقولي لنا؟ شا تقولي لنا مريم؟ مريم تقول لك ما نعرفش نهضر، هاي قولي لنا مريم. سعيدة، هيا سعيدة، سعيدة ثاني متربصة هادئة ورائعة ونبغيها تاع بصح. شا هي؟ الله يحفظك استاذه، الله يحفظك، علمتينا عطيتينا واحد الصوالح ما كناش كاع نعرفوهم، les astuces ما كناش نعرفوهم. الله يحفظك والله يردها لك ان شاء الله في صحتك تلقاها في ربي يحفظك. انت ثاني سعيدة، نتمنى لك خير كيما عطيتي لنا الخير ومديتي لنا كل حاجة تعرفيها، ان شاء الله ربي يحفظك. ربي يحفظك انت ثاني، وربي يخلي لك وليداتك ان شاء الله. ربي يحفظك. نجوى شو تقولين؟ انا نشكرك بزاف خاطرش علمتينا بزاف، ماشي غير علمتينا كاطو، علمتينا دينا منك انت ربي يحفظك كيفاش تهضري وكيفاش معلومات بزاف، ماشي غير في الكاطو. ربي يحفظك الصحة استاذه، وان شاء الله ربي يفرحك ببنيتك ان شاء الله. والمتربصه ان شاء الله ربي يحفظك انت ثاني متربصه تاع بصح، نبغيك ودائما نشكرك، خلوقه ما شاء الله. قريت بنت خالتك وكانت خلوقه، وقريتك انت وانت ثاني خلوقه، يعني ما شاء الله. والمتربصه اللي ثاني نبغيها يمينه، يمينه نبغيك وراح نتوحشك يمينه. انا استاذ déjà عندي les larmes aux yeux، انا نموت عليك. ربي يحفظك يمينه، انا كبيرة عليك بصح ما شاء الله تعلمت منك. ربي يحفظك يمينه، علمتينا كما نقول لك المقولة، قم للاستاذ وفيه تبجيلك، هذا الاستاذ. ربي يحفظك يمينه، انت ثاني رائعة ما شاء الله. ربي يحفظك وتمدي طاقة اجابيه يمينه في ال groupe. شاهيناز، شاهيناز شو تقولي لنا حبيبتي؟ ربي يعطيك الصحة، علمتينا بزاف، فرحتينا، ضحكتينا، عيشينا معاك أجمل لحظات. ربي يحفظكم. لا سبحان الله الفوج تاعكم ختمنا في عيد الحب، يعني أجمل حب والله. كي يقول لك الحب، أنا عندي الحب، كي يكون عندك متربصات هكا يبغوك، كي تلمي متربصات يبغوك، هذا هو عيد الحب تاع بصح. والله ما شاء الله ربي يعطيك الصحة أستاذ. فاطمة هاكي لا يتلي مع ليلي. هيا هيا ابتسام. ربي يحفظك استاذه ان شاء الله. بارك الله فيك. وعلمتيني الكاطو ورزقتيني بعد ربي سبحانه بصحابات ربي يحفظهم ان شاء الله، كانوا بمثابة الخيات ليا. ان شاء الله ربي يحفظهم، ان شاء الله بنسمع عليهم الاخبار الزينة برك ان شاء الله. ربي يعطيك صحيحتك صحيحه وليداتك، وشكرا شكرا شكرا جزيلا. ربي يحفظك. ابتسام والنصائح تاع ابتسام ما تنساوهمش، انا قلت لكم بالكم بلا ابتسام، نقول لكم حاجة قوة ضاربه في الفوج لا نستغني عنها. ربي يحفظك ابتسام. هيا مريم العقلة. bon قالوا لي مريم، انا قلت لهم عقله، قالوا لي بصح داخله في ال groupe، قالوا لي مشاغبه. انا برك بينت لي عقله. سعيدة أنا بحضوري متربصة عن الأستاذة إليانا، ربي يحفظك وينورك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يفتح عليك فتحا مبين، وأن يفرج عنك، وأن يرفع علينا البلاء والابتلاء على أم الإسلام. ربي يحفظك مريم، اليوم دارتنا إمام. هيا ربي يحفظكم البنات، ربي يحفظكم البنات. دوك نقسموا لهم الآخر. هيا سعيدة بالبركة عليك، صفقوا عليها البنات، هيا صفقوا عليها البنات بالبركة. شنو احساسك سعيد؟ شباب شباب، شعور رائع. بصحتك سعيدة، بصحتك يمينه، يمينه بالبركة عليك يمينه، بالبركة عليك، بالبركة عليك. شاهيناز، شاهيناز الصحة والعافية ان شاء الله. هاكي شاهيناز، شوفي راهي هنا زوج. صح سعيد عليك شاهيناز. شوفوا راهي غايبة علينا عايشه صراحة، مسكينه الام تاعها مريضه والاب تاعها. صراحة والله حسيت حاجة ناقصه في الفوجه. عايشه نقولها تحية منا، راهم صحاباتك راهم يسلموا عليك. هنايا مريم، يا مريومه بصحتك مريم. نجوى بصحتك، نجوى. ابتسام ان شاء الله المرة الجاية مع عائشة، يعني ماشي كاين اللي مازال ما على جال كي ما رحتوش ماشي مشكل، يعني ان شاء الله. المهم البنات راك راح تدي كيما دي ابتسام كاع ما تخافش. بصحتكم البنات، بصحتكم، بصحتكم البنات، بصحتكم. حطوا على وجهكم، ما بغيتش نبين برك ليلي. بصحتكم البنات، ديري هكا. بصحتكم. نقول مبروك المتربصات، مبروك عليكم، كنتم فوج رائع. ونقول لكم انتم المتابعات اللي راكم تتبعوا، ما تضيعوش وقتكم في ال portable، ما تضيعوش وقتكم في هذو الصوالح اللي ما يفيدوكمش. ديروا ديبلوم، خدمي على روحك حاجة، ديري مشروع، حاولي دائما انك تزيدي من روحك. ال portable يعني اذا دخلتي باش تشوفي وصفه ولا حاجة مفيدة، ماشي باش تشوفي اشياء فراغات ما عندها حتى فائدة. دمتي متألقة. جيغا كنت لهنا التلويث أرثي مليليز.